ارحبوا باسم ابو زهره يا صناديد الرجال، وباسم من الله نقول اللي تعنى يا ادري ادري Thank you.
الجنوب ليا الشمال والزهرات وبالعزاوي للبعيد وللقراب عزوة خمشت المراجل والزعامة لا تزال اخمشه من صلب وايل فعلهم كل اندراب اخمشه من
طيب ابو احمد
الزهرة تنكتبنا ما نجيب إلا الجزال ولا تكفيهم قصايد حقهم فوق الكتاب ونعمل أقلنا عط الله وافي وسمح القبر التواضع في صفاته فاتح للطيب باب عن يمينه سيفين أخوه ضيف الله جزل الخصال والسطر عبد الله اللي ممتلي صدره رحاب والزهرة أهل الفعايل مدحهم جاله مجال لأنهم فخر الشهامة الجنوب ليا الشمال والزهرات وبالعزاوي للبعيد وللقراب عزوة خمشت المراجل والزعامة لا تزال اخمشه من صلب وايل فعلهم كل اندراب اخمشه لمن تناخ وجدع حزة النزال كنهم صف الاسود ومثل هقوة الذياب والبيارق ما تنكس راسيه مثل الجبال كل قوم ولعن زهن وماس من دور الصحاب ارحبوا يا صناديد الرجال.
بشتك بشتك. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله مساكم بكل خير. نرحب باسمي واسم الشيخ عبد الله بن صالح أبو زهرة والشيخ مد الله بن صالح أبو زهرة بالضيوف الكرام، وإن شاء الله نبدأ أمسيتنا في هذه الليلة الكريمة. ورحبوا معي الشاعر الجزل المتألق خالد بن ركعان الجعفري، فليتفضل مشكور. ولا على مثل السحاب انت عبده، ما دام ربعي كاسبين المواجيب لعيونهم جزل القصيد تبدى. يا غابتي يا صافين المشاري، الله ظهر لي المعاني تصدى. مبروك يا اللي ما تجيك العذاريب، يملاك دايم بالجزائر تندى. هذا كلامي دون شك ولا ريب، يا كاسب النواس دربك مقدى. مد الله الصالح صح الله لسان الشاعر خالد بن ركعان الجعفري، ويستاهلون معازيمه. الشاعر القادم شاعر جزل، شاعر دائما يلمسنا في جميع المناسبات، الشاعر علي فرحان الخمشي، فليتفضل مشكورا. الله يمسيكم بالخير جميعا، والف مبروك لاخوي ولد اخوي نايف، اسال الله ان يبارك لهم ويبارك عليهم ويجمع بينهم بخير. انا والله اني جاي مبارك وجاي اشارك بالفرح. انا والله ما دريت في قصيد الا اليوم الصباح. يقول اجيك يا ابو نايف وعن حفلكم ما اقدر اغيب، حتى لو ظروفي تحدتني وانا حديتها. وشلون ما اجي حفلكم وانت الحبيب ابن الحبيب اللي مواقفه معي لليوم ذا ما حصيتها. مواقفك معي وانا طالب ببالي ما تغيب، ما فيه يوم مقبي ما عدتها وفليتها. كم مرة جيتك وانا في موقف مر صعيب، وارجع وانا كل الامور المعضلة حليتها. يا الهيل عيب يا نادر الاوصاف، يا الصدر الرحيم، يا جثة الشيوخ معه للطيب ذا يقصيتها. شيخة فخر من قبل بالغبطان والوقت العصيب، ما جاتكم بمعاملات يرتجى تثبيتها.
أكبرك ملي لا بد اللازم جهوده ما تخيل، وصغرك ملي كلمته حد وعرف توقيتها. أنا لكم يا شيوخنا رهن الإشارة واستجيب، ومع الجمايل اللي لفتني دعوته لبيتها. وأنا لكم يا شيوخنا حتى ولو ماني قريب، أبعد مسافة لأجلكم تقصر اللي سجيتها. وأنتم الكل اللي عرفكم شمس لا يمكن تغيب، يا العزوة اللي بالمكارم دوم عامل بيتها. أنتم مقابي سلوها وأنتم مدلة الغريب، وأنتم ذراع عزوتها للجدعة وصاد عليتها. لقمتم وزهرة يجاوبني من الماضي مجيب، يوم إنها بالسيف قبل دور ديناميتها. عز الدخيل اللي رماها الوقت وحفاها القليل، وسيوف عز بالشمال ونجدها وكويتها. يا عل يفداكم عظيم الراي بوجه غليل، يا عل يفداكم عظيم الراي بوجه غليل، اللي بنى عزه بفرقة ربعه وتشتيتها. ويا عل يفداكم بدي الباسم وفعل معيد، اللي يدور نار من عمه ويسكب زيتها. وسلامتك. صح الأنسان الشاعر علي فرحان الخمشي، وشاعرنا القادم شاعر متميز وشاعر متمكن وشاعر له العديد من المناسبات والمشاركات، الشاعر صالح بن فيحان الخمشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. الحقيقة الليلة حنا يا شعراء الخمشة معازيب، مفروض أننا ما نقصد، لكنها مشاركة. أول شيء أبارك لأخوي نايف وأقول له ألف ألف مبروك، وأبو نايف له حق علينا بالوقفة وبالمشاركة وبالجديد. أنا الليلة ما عدني إلا واحد من عيال صالح الخمري، مشاركتي الليلة واجب علي. يا سلام الله وبسم الله ويا ربي تعينه، شاعر في موقف الليلة بذل جل اهتمامه، الهواجيس اشغلنه والرجال مقابلينه، ما بقى غير يتجمل ولا تلحقها الملامة، والمواقف تظهر الرجال وتبيح كنينه، ودك انه لاحتزم للكايدة يكرب حزامه، وشاعر ما يكرب حزامه هنا يرفع يدينه، والقصيد المحترم يفرض على الناس احترامه، رجل ما تعرف مداه وتبخصه لا تستهينه، المراجل ما لها بوجيه خلق الله علامه، ما تكابرت بقصيدي وانت معقول ذهينه، لي نظامي بالقصيد وكل شاعر له نظامه، والغبينه ما هي انك تخسر الفوز، الغبينه من تساوى في عيونه فوزه وذل انهزامه، علموا منه ثلم سيف المراجل في يدينه، ما يفيد السيف الأملح سلته عقب انثلامه، ما يقلل قيمة الرجال عند محشمينه غير لا صار بوجوده عندهم مثل انعدامه، من يهد الحر الأشقر ما يصيد إلا السمينه، يختلف عن من هو اليقام طير للحمامه، من عجز يوزن كلامه لا يوسوس له قرينه، أم جمل لابته ولا يتقانمها سلامه، أنتم أهل الشعر مبطي والقصيد أنتم عرينه، وأي شاعر لا وقف قدامكم يوزن كلامه، يحسب حساب الخطاه وزلة لسانه تدينه، والقصيد أنتم هلله يخمشه وأنتم عمامه، ما تساكر لكن المجد المخلد واردينه، ما يموت وباقي الراس خمشي مرفوع هامه، ما تساكر لكن المجد المخلد واردينه، ما يموت وباقي راس خمشي مرفوع هامه، ورثنا وموروثنا عن كل زله رافعينه، لابسينه مثل ما نلبس على الراس العمامه، لا وانا ابن ظفير وانتم بالقصايد خابرينه، فارق توقيعه وتفرق بعد بصمه ابهامه، شاعر من دون ربعه ما يطاوع لا يمينه، والقصيد اللي مشرف لابته لابس وسامه، هو ذخركم للشدايد عز وانتم ذاخرينه، سيفكم ولسانكم لا من تنطحت وجهامه، ايه شاعر لاحتمل موقف سرج ظهر الثمينه، لانتخيتوا به ترجل بالشعر
واشهر حسامه بالجزاله فاتح لعيونكم باب الخزينه دام سميتوه شاعركم ما حد يوقف امامه هذا في علم القصايد والفعل متقاسمينه يكتب التاريخ عنكم في رضاه وفي خصامه انتم اهل المجد والتاريخ والسمتو جبينه كن ربي اهل الجدع خلقكم للزعامه ان رضيتوا من رضاكم تغشي الارض السكينه وان زعلتوا من زعلكم تنقلب يوم القيامه يومها الضرب المشوك والمراهيف السنينه عج غاره خيلكم لا ثورت مثل الغمامه في يديكم يلمع السيف الحدب ومخضبينه كم عقيد في نهار الكون قصيتوا عظامه والله ان هيبتكم بعين الرجاجيل الفطينه مثل هيبه سيدي سلمان في قصر الامامه في يديكم يلمع السيف الحدب ومخضبينه وكم عقيد في نهار الكون قصيتوا عظامه والله ان هيبتكم بعين الرجاجيل الفطينه مثل هيبه سيدي سلمان في قصر الامامه لابتي رمز الشموخ وسيره المجد الدفينه اخمشه والمجد لا قلت اخمشه يحني قوامه ايه يحني قامته يا ربعي الله لا يهينه كيف ما يحنيها وانتم يخمشه ذروه سنامه الحسود اللي عليكم ممتلي قلبه ضغينه والله ان يبطي عظم ويموت ما حقق مرامه بلغوه انضاق صدره وارتفع ضغط المكينه ينطح الغربي بصدره لين ما تبرد مسامه انتم اهل الطيب مبطي وان انتم اهل الطيب والطيب انتم اللي متعبينه يبتدي فيكم وفيكم يا اهل الجدعة ختامه من تواضع ترفعونه والعنيد مطوعينه واختصار الهرج يغني عن كثيره وازدحامه يخمشه مبطي وفنجال المراجل شاربينه يعني إن قلت أنتم والأسياد ما فيها ملامة سلامتك صح لسانك الشاعر فرحان عفوا الشاعر صالح فرحان ويستاهلون أهل الجدع في قصيدة تحت لا في عندي شيخ طرق الحي الشمري يا ويل والله العظيم يلا الكلمة مع الشيخ الطرقي المحية فليتفضل مشكور أول شيء الله يمسيكم بالخير الجميع ولي الشرف يوم أزيف قدامكم وقوف وأنا بغوا يجيبون لي علشان رجلي شوي مهي مضبوطة بغوا يجيبون لي الميكروفون فأنا أتشرف ولي الشرف أني أزيف قدامكم بعدين أنا ما عندي شيء جديد أنا شيء أنا قديم وشيء قديم أي أنا لو سيارة من تي مديل في طال عمرك قصة قديمة ولها قصيدة والقصيدة ليشرف أن يقول للنسمة مرضية أرضت جميع القبائل لأن بها من كل القبائل المشرفة وكل القبائل لا حكوم ما في قبيلة تزود على قبيلة ألا واحد عندي هي بيزود ناس على ناس هذا في شاعر قال له عدوان الهربيد من شمر ربعوا بديرة الشمال وعرب بهم واجد وقصد له قصيدة يوسم من حلالها والقصيدة هي تبرهن يقول زعنا عن الديرة الشمال بتغريب وغدا بنا عن سوق حاي المناحي والتتن كمل وعذبوها الشواريب ورعنا لبو عوينان مثل الطياحي مودع صيف الشاور يتنه السيب وبرية الريحة على الجمر فاحي ربع بنا عساف درب وهيب برضن يصفز به نشيط الرياحي ما تنه الله العلم مرض النيب لينشن الغدران هن والضحاحي يمر عينا بمكيحيل اللغابيب ويمرت عن برض الدحيل القاحي ويمرقينا دونها من مراجيب ويمقطعنا دونها من سياحي ويما مشينا بس هال العباعيب ويما نحينا الصيد بالارتماحي بديرة بني يكلب وكلاب وكليب وبين السروق وبين خوف الصباحي والعيون اخواندات البنية الرعابيب 90 ليلة ما رمينا سلاحي قال واحد مقرود اسمه سعيد من هالأمة العربية قال لا وش تعني بقصيدتك قال حنا عرب ما يجي لنا 15 بيت وهالقومان مطوزتنا نبي نتقرب شمر وحلالنا سمن ونذل تجينا لنا حية الرقطة
قال له والله كل قصاد زاروبة. قال خف والله الشعار منهم عنتر ومنهم وزير ويعدلوا من الرعين الأول. قال كلهم. قال أولهم إسماعيل بن جعاري هني جالس. قال إسماعيل نعم أنا أشهد لك إن الشعار الوريب لإني أنا أولهم زاروبة. دار الرجال هذا وزعل له يومين ما من إلا المجلس هذا يرجع له. جاءهم عقب يومين قالوا يا حي الله عم جريش. قال المجلس اللي ابوه اسماعيل وسعيد ينعاب لو قربه على القلب غالي. اسماعيل ما سمته سموت اللي جاويد وسعيد ما داجوا عليها رجالي. غيرك الضمران والفرس يا سعيد مجعول ما لحمي ظلط عاش والي. اخاف من قوم تجينا عراجيد وتبني على راس الندف لها ظلالي. ركضاتهم يا سعيد ما بتصديد هل البنات تميت مين العيالي. ما بين شمطان الحول ووليد تضيمنا يا سعيد بل احتمالي. اخاف جمعات يدروبه برهريد نبض جموع الفوق مثل السيالي. انا بلا يمزهدي من المواريد ذبحت الطيب نهار القتالي. يا سعيد حتى يكفوهم غير وترديد وتوزر من الحسي الرخيص الجمالي. يا سعيد لو تضرب على حبة الديد بزرقة تسل الروح لها اشتعالي. بديار نضيحة البقر مغتر الصيد بديار نضيحة البقر مغتر الصيد. ما عندك اللي عن حوالك يسالي عميت بسايه جميع القواصيد. ولا قلت بالشعار طامن وعالي عميت رمر والمهادي وبزيد. عز الله عن حسن سمين الهلالي وجمل وابو حذلين والفغم وفهيد وعنتر ما عدل الشيء المالي وجارد مجفل بالفرات المفاريد وشايع ملفي بالشخيل الجلالي وعميري وعرار اهل الكود والكيد مخلين سرج الخيل ويا دوالي. عميري وعرار اهل الكود والكيد مخلين سرج الخيل ويا دوالي ولا شملني من ملاه التحميد ومطلق مطبد بالغدير الزلالي. وجدع خيال اسمان المصاعيد مودع مع الدعذور مثل العزالي. ومغير بن غازي ونومان يا سعيد زبن الحشور اللي اعتناها الجفالي. مغير بن غازي ونومان يا سعيد زبن الحشور اللي اعتناها الجفالي. صعب من الصيدات شقم الاضاديد وبرجس دلال معبسات الشمالي وتركي دلال مدللات المشاديد وفها الزبون مجفرات المتالي. ومشعان والطيار وعقاب وعبيد مشعان والطيار وعقاب وعبيد وعبد الله المسطور حبس العيالي والعسكري ومصيخ وهديب ورشيد وحسين حماية الرسابة التوالي. رميزان هو العرفجي والذي زيد وساجر نسوي للهجين النعالي وحطاب اللي بالصحن ينفض الغيد وبريسمها اللي بالرساب الهزالي. وتركي دلال مدللات المشاديد وفاه الزبون مجفرات المتالي. ومن دعيق اللي اسمه بيت والحيد ومن شمير اللي بزرنا الشمالي ومن مهيد اللي كرمته سنها العيد وحاتم بعد معطى العطايا الجلالي وحتى الشريف اللي تقولون يا سعيد وسعود بن سعود راع العمالي. وحطوا لي بالصحن ينفض الغيد وجري اسمها اللي برساب الهزالي. فروينا يا سعيد دون الجاويد هل المصاحف متعبين الدلالي. ألي بهم يا سعيد صدر وتوريد وفاقن وتقليط وفتن وفعالي. 20 مع 20 لنقص ولزيد وفهم من غير القصيد الفعالي. حسن على سناف العذارة من أزيد لا يطيب الصبيان كود الفعالي. وحنا عبات ما بباطل وسيد وأنا بعد مثلك على قد حالي. مرنت مثل العير يحط بوزيد يشرب من الاعتزاح حوالي وسلمك. أما الآن مع شاعر الدحة راضي عطيفي. تفضل أبو تركي. صفوا يا شباب.
الله يضيوفها لو حيا الله
ريبي لو ما سبنا على ريبي Yeah.
وجميع عصبة الزهراء وخمش عامة استهلوا.
Thank you.
سناب اللي تسبت رسالة تطلع لي يا حافظ. يلا يلا انتبه ما يقف. لا نسينا انا سيب سيب انا اول
طيبه.